نموذج GLM 5.2. نموذج جديد. انا ما شرحتوش اول ما نزل. انا ما تاخرتش، بس كان في حاجه موقفاني كده. ان اول ما ظهر فيبل قلت له ان انا عايز لعبه 3D، فلقيته عملها لي مكعبات. قلت له لا، انا عايز ان هي زي محركات الالعاب. آه، برضو طلع لي مكعبات ومثلثات. نفس القصه برضو حصلت لي مع GLM. المهم بس كده ابتديت ان انا اتكلم معاه، فهمت ازاي اطلع اللعبة 3D زي محركات الالعاب بالفعل اللي بنشوفها بتبني العاب كبيرة زي بابجي وكده. محركات الالعاب اللي هي بتبقى يونيتي وجودت، وايضا في اسامي كبيرة وكتيرة جدا يعني. طيب هنا كده لما دخلت رحت هنا كده على النموذج، وبعدين ابتديت ان انا اقول له عايز ابني لعبة يعني ضرب نار وكده اللي انتوا شفتوها اول الفيديو. فطلع هنا كده ابتدى يتكلم معايا، قال لي عشان تبني اللعبة ديت انا بس عايز ان انا ابحث على نماذج او كاركترز تكون بصيغة GLB. آه، انا طبعا عارف في شخصيات او كاركترز او افاتار اللي هي 3D ديت، بس بتكون صيغة ABS OBG كده يعني. بس يعني ما عدتش عليها اللي هي GLB. قلت له هي الصيغة ديت، قال لي ان هي صيغة زي صيغة ABS وكده. وبرضو لو ما لقيتش هجيب لك صيغة ABS وهحولها لGLB، وهبتدي ان انا هصنع اللعبة، وهبتدي ان انا هبرمج اللعبة. فالمعلومة دي حبيت يعني حبيت ان انا اشاركها معاكم عشان ما تتلخبطوش. اي نموذج هتقول له اعمل لي لعبة 3D هيبني لك على طول مكعبات بيكسل وكده زي ماينكرافت، ومش هتستفاد اي حاجة الا اذا انت كنت عايزها بالطريقة ديت. لكن في ناس كتيرة كانت عايزة ان هي تشوف اللعبة 3D حقيقي. طيب مثلا انت عجباك شخصية ما، عايز ان انت تعملها لعبة. فهنا كده قدامك في مواقع كتيرة، مثلا موقع زي ميكسيمو. الفيديو السابق كنت عامل مسابقة على حساب فيه 3500 كريدت، وهينتهي يوم 31/7، يعني هيفضل معاك تقريبا شهر وحاجة. هنا كده هروح على الموقع ديت، هختار بشكل عشوائي كده مين اللي هيفوز. تمام. طيب اللي فاز معانا اللي هو صاحب القناة ديت. هروح هنا كده على الكومنتات، تقريبا هو أول تعليق نفسي في حساب مدفوع اللي هو صاحب القناة ديت. كل اللي عليك بس إن أنت هتروح على الإشعارات من هنا، وهترد عليا. هكتب لك كومنت دلوقتي، هترد عليا في الكومنتات، وهتجيب لي سكرين أو لقطة شاشة من الإشعارات الخاصة بيك، وتبعتها لي على حسابي على التليجرام. هسيب لك حساب التليجرام اسفل الشرح في الوصف، تبعته وانا هبعت لك الايميل والباسورد، وتقدر تدخل على الحساب لغاية ما يخلص الكريدت الخاص بيه. يلا نبدأ الشرح الجديد بتاع النهاردة. ممكن ان انت تروح تشوف الكاركترز اللي موجود عندهم. هو بس الكاركترز اللي موجود محدود، يعني ان هو مجاني. بتشوف الكاركتر اللي انت عايزه، وبعدين بتضغط عليه. بعد ما بتضغط عليه بتعمل له داونلود من هنا. بعد ما بتعمل له داونلود بتروح ترفعه على جوجل درايف الخاص بيك، وتبتدي ان انت تاخد الرابط وتضيفه هنا، وتقول له خد ده الكاركتر نزله في اللعبة. وتجيب شوية كاركترات. انت لو كتبت بس كلمة كاركتر ABS فري على جوجل، تمام، او اي محرك بحث، هتلاقي كتير جدا. وتبتدي ان انت تقول له هنا كده وتجيب له في اسلحة برضو مجانا، وفي حاجات كتيرة. يعني ممكن ان انت تعمل برضو لعبة كرة قدم. بتجيب يعني شخصيات لعيبة وكورة والاستاد. يعني كل حاجة بتكون مفصلة يعني كده، مش بتلاقيهم كلهم متجمعين في مكان واحد. تبتدي ان انت تبحث على واحدة واحدة وترفع الرابط. يعني اهم حاجة ان انت تحمل الحاجة دي وترفعها
على جوجل درايف او اي موقع يكون متاح تنزيله من غير تسجيل دخول. بعدين تيجي هنا كده تديله البرومبت وتقول له ابتدي ان انت برمج اللعبة، فهيبتدي ان هو يبرمج اللعبة بكل سلاسة، وهتطلع لك لعبة جميلة جدا زي اللي في دماغك انت. انا حبيت بس اشرح النقطة ديت، لاني انا عارف ومتأكد ومحدش سألني، بس انا متأكد ان في ناس مثلا كده في دماغها لعبة هي حابة ان هي تعملها بشكل اخر وبشكل هي حباه يكون غير اللي هي بتشوفه، فبتبتدي ان هي تعمله كده. وممكن ان انت تشغلها من على الهاتف ان هو على المتصفح، من غير اي بيئات ولا محركات بقى العاب ولا اي حاجة، كله هنا من مكان الدردشة ده فقط. بتديله الاوامر وبعد كده بيديك الرابط. الرابط ديت زي ما انت شفته في اول الفيديو كان هو رابط اللعبة اللي احنا شاهدناها. بكده اكون وصلت الى نهاية الشرح. يا ريت ما تبخلش عليا بلايك وتكتب كومنت تحفيزي. لو حبيتوا ان انا اعمل سلسلة ازاي ان انت تجيب الكاركترز او الشخصيات ديت من يعني بدل ما تبحث كتير، انا هبحث لكم واجمع لكم اكبر عدد من الكاركترز ديت وتحملوها بطريقة مجانية، والانيميشن كمان عشان لازم الانيميشن برضو تحملوه. لو حبيتوا ان انا اعمل كده يعني اكتبوا في كومنت وانا ان شاء الله هلبي طلبكم في اسرع وقت. اللي وصل معايا للنقطة ديت اشكرك جدا جدا ان انت وصلت معايا الى نهاية الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.